برتوني كربي سيفكن ميشاك علي ديني الحمد لله جاي ربي كيتيني ورني وتدفني قمت ودفسني كانوا أفير اللين أستاذ كيسني رامسان سنين كبا أنا بريسي كيسني سرتنا ورقي فدو قرر قلبيتيني سرتنا ورقي فدو قرر قلبيتيني باقي اللي رسولي قباب ثاني واني اندبدو واهي استاذني شيخ كينيا قدا شيخ عبد الحكيم دكني والله لا كان يفتوي ثاني شيخ كي جقالي عمري نافري ردو سنجال الداني شيخ كي جقالي عمري نافري ردو سنجال الداني شيني كان يكوني سينان إسا قدا إسان الراكاسي بأول لما سلا كان قدا ديراف دلان جدو أبادك كاف قدا إرادة لانجدو أبادي كاف قدا كرورك يهوندا بكان سيفاقه ربين كي يقدان كرورك يهوندا بكان سيفاقه ربين كي يقدان كانت آن سودان أمكين دبرا كانت آن سودان كانت سودان أمكين دبرا غير أستاذ أبسا كي يا أبا حواسا إساتو برسيسا الفرقان مدرسة جباتو برسيسي ربيتو سيفتها غرغرسا بكهين كنيني فجتنا مهوسا يرجب دو دبري مكان كيتو أبسا كان الرها في ربيتو سيفتمسا إيغا ربيتي مو أنو سيفنتمسا أستاذ أبسان كوني عمري إسا قوتو واني كنف ديني هجين إسا قدام برسيس وديني أكا هلا كم نف شركة دان حواسني نوتيس هاگر غارو كوت تامي إخواني أكا ننسي ننجا نبدل كنيني إذن عمال لانجتني أستاذ ذاكر كيا أنسين رانفني سرهم ترمله دين برسيسا جرتا بر الرافق عليه دين برسيسا جرتا بر الرافق عليه نورهم دين برسيسا جرتا بر الرافق عليه جزان كان كي قدا نورهم دوم عليه لفآت جرتا كان فدوب الله عليه سجله قرآن تيسان تنتوله أنا واسم تكدو هنكان جريوم اللي أنا قفهمتي جزاء أستاذتا أكا هندغني سنسي ياجولي أنا قفهمتي جزاء أستاذني أكا هندغني سنسي ياجولي asirrattiin dhaaba qophii kiyya irraa muhaadaraa qabna ammas gara fuuldura akkanurraa nafne kan dhiiraaf shamara majlisa daarul uluum irraa isiniif goone afeerraa achitti walgarraa xiqqaaf guddaa mara guyyaa isaatis feenan alhada akkaarraa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما كلمة أستاذ أجر تقول الجيران كبجة غير أساسي.